ها هي المفاجأة اللي غنفاجئوا بها شي واحد هذا النهار. مبروك مبروك عليك عمر خالتي. والله الا مرحبا بكم. والله الا تستاهل. السلام. اليوم غادي نجرب واحد الحاجة حمقاء ديال بصح، وغادي نجيو بواحد ال concept جديد، شي حاجة زوينة وواعره بزاف، خاصة هنا في مدينة العيون اللي عمر فين دارت شي حاجة بحال هكا. كنت كنتفرج في الفيديو ديال يحيى خدير وشفت ال concept وعجبني الصراحة، اللي غادي تكونوا شفتوه حتى نتوما في العنوان وحتى في التصويره ديال الفيديو، وحنا جايين نطبقوا هادشي هذا هنا في مدينة العيون ان شاء الله. خليكم مع الفيديو. اللهم بارك. ماشي هي اللي صوراتني كاع باليوم. بقاش معاهم المشكل اللي كنلقى مع الناس يا سيدي. بصح كتلقى معاهم مشكل. نقلبوا على فين نبلاصيو. نوقفوا هنا وننزلوا. المفاجأة ديالنا هي المفاجأة اللي غنفاجئوا بها شي واحد هذا النهار ان شاء الله. تبقاوش تهضروا معايا. سير شي كلمة les fans ديالك، شي كلمة les fans ديالك. اخويا باقي شي شي كلمة الناس اللي كيبغيوك. اجي. الشهر ما عندي الزهر ما عندي شي واحد. ولا فوق ستيري الوحيدة ولا فوق. مرحبا بكم الاخوان كلكم، عواشر مباركة في هذا النهار هذا السعيد. حنا كنتواجدوا في الرحيبه، كنتلفوا الوقت بين ما يودن المغرب على مده ساعة ولا ساعة. الله يجعل البركة. غير هنا دابا وقع لنا واحد المشكل، واحد الراجل شيباني تصفر لنا 5 كيلو ديال الحوت ومشى. رمضان زوين، العيون ديما، العيون ديما فيها رمضان زوين. الناس راه كيجيو من الداخل كيدوزوا رمضان هنا على حساب الجو، الطب الجو بارد ماشي بحال الداخل، حرارة وبحال السخون. الناس كيجيو من الداخل كيدوزوا رمضان هنا، البحر، القصبة، الصيد، الاجواء الحمد لله بخير. والعيون راه قليل اللي عارفك زوينة محركة القضية. اللي خلي بابك محلول ما يتركها لك حد. العائلات بحال الخوت، الجيران بحال العائلة. العيون كيدوز فيها رمضان زوين الحمد لله. هذا ما داكشي ديال الخوت، داكشي ديال العائلة، داكشي بخير، كلشي بخير وعلى خير الحمد لله. الله يطول علينا. الله يحفظك اودي الشريف. مبروك عليكم العواش. حوز كلشي كاين، كلشي عايش، راه حنايا عايشين. لا لا راك صايب، لا غيقاد هادشي الدري غيقاد. Todo el mundo para muslimano. حركوا شوفوا واش كاين. خلينا تسلا ولا تسلا، خليها اليوم، خليها اليوم 20 عام باش خليناها اليوم. صافي الله يجعل البركة. الله يعاونكم ولدي، الله يجزيك التيسير، الله يسخر، الله يعاونكم اخوان. أجواء أيفا بالنسبة للعيون كتبقى عاوتاني مدينة عاوتاني شعبية كينتميو ليها الناس، كيجيو لهاد السوق دابا كيبداو كتشوف دابا الناس راه كتعايش مع بعضها. الله يسخر لكم في هادشي اللي كديروا. اللهم امين. وراجع شوف ماشي باطل. الله يحفظك اخو هادي في خاطر les fans. التالي جالسين كنفرقوا فارقين صيامنا في الرحيبة في الزنقة، ولكن الحمد لله لقانا سيدي ربي مع الناس ديال الخير، مع الناس اللي بصح يستاهلوا الدعم، يستاهلوا كل شيء. الناس ديال بصح، الناس ديال نتوما من العيون. حنا الاصل بني ملال. بني ملال انت والراجل مول الدار بني ملال. لا الراجل خنيفري وانا ملاليه. متقاربين. والدراري كاع زيادة وخلوق العيون كاع زيادة. متقاربين حدات. والله الرحيبة خاوية. اش كاين هاد المنظر هذا يا صاحبي؟ فراسك راه risqué، واخا هكاك حنا راه مريسكين هنا. لقينا المرأة اللي غادي نديرو معاها هاد الإحسان هذا. علاش ما صورناش، صورنا غير لقطات في التاريخ. في الاول ما كانش مقتنع بالفكرة، كان يلا عاد من بعد فاش اقتنعت بالفكرة وكذا، واحد الاحساس بحال داك الشيء اللي من الصباح حنا كنديرو وكنقلبوا. راه حنا دابا الدنيا خاوية ما كاين حد، من العشية وحنا كنقلبوا على شكون هذا اللي غيستاهل. علاش هكا؟ باش encourager الناس باش يتحركوا بحال هاد الاعمال هادو، باش بغينا كلشي يولي متضامن مع كلشي، اللي عنده يعطي لهذاك اللي ما عندوش. ها هي اللعيبة ديالنا، مفاجأة الكبرى. ها هي، غنمشيو دابا نقصدوهم. يا راه على مولانا راه. واه شو الدنيا كي دايرة. الصق بعدا البكرة. شو سميتك؟ نحيدو الصبر ديالو؟ غنحيدوهم. لا لا زيدو تفطروا معنا، تاكل داكشي قسم الله بعدا، بدلوا الصيام. الله يكثر خيرك خالتي، الله يرحم لكم الوالدين. مرحبا بكم ولادي. باش نكملوا داك الشيء ديال الاجراءات، ال passeport. اهلا، كي داير؟ بخير. متحمس، شتي شحال متحمس. واحد اللعيبة زوينة قبل علينا ان شاء الله. غنوريو هاد الدري شوف كي جاتك. زوينة تبارك الله. كي جاتك؟ هذيك هي اللي خليكم ليا، الله يحفظكم ليا ولادي، الله يحفظكم ليا، الله يحفظكم ليا. مبروك عليك عمر خالتي. الله مرحبا بكم. والله الا تستاهلوا كل خير، تستاهلوا كاع ما اكثر. هادشي اللي قدينا نديرو. يجيكم الخير. دايما انا خالتي غير نتزوجوا. الله يسهل. انا نخطب لكم. لكم الصراحة حنا ولاد العيون. مشرفين. حنا غير ولاد العيون. مشرفين. بغينا نشوفوا شكون غيحسن لينا، شكون اللي كيستاهل اننا نحسنوا ليه حتى حنا. بغينا نبادلوا الاحسان باحسان ما كبر منه، والحمد لله كنظن راه توفقنا في هذا الشيء ولقينا بصح الناس اللي كيستاهلوا بحال هذا الشيء. صافي سالينا هذا النهار، هاد l'expérience اللي كانت شي حاجة اكثر كاع من واعرة. ما كنتش كاع كنفكر انني ولا كنتخيل انني ندير شي حاجة بحال هكا. الحمد لله طلع داكشي كيف كنت كنتخيل، لقينا العائلة اللي تستاهل، ونتمنى اننا نكونوا بصح فرحناهم، بصح يكون عجبهم هذا الشيء هذا اللي درنا معاهم. ما درناش معاهم شي حاجة الصراحة، هما اللي داروا معانا، هما اللي كانوا يستاهلوا هذا الشيء الصراحة. والله expérience واعرة، ما تخيلوش كمية الفرحة اللي فرحت بهاد بالعائلة، وكيفاش فرحوا وكيفاش كانوا كيضحكوا. في التالي شوية خير في الكواليس ما كانش هادشي، ما كانش تصور، كانوا كيزغرتوا فرحانين بهذا الشيء اللي دخلنا عليهم. وصراحة حتى حنا كنا فرحانين بزاف بداك الشيء اللي داروا معانا وداك الشيء كامل. وال expérience اللي عشنا راه expérience اللي خاصك تجربها، خاصك تعيشها باش تعرف كيفاش هاد ال expérience دايرة. وان شاء الله حتى حنا نكونوا بين دوك الدراري الزوينين، دوك الدراري النقيين اللي كي partager شي حاجة اللي زوينة اللي كتخلي واحد l'impact. وصافي باش ما نطولش هادشي هذا كامل، الفيديو راه déjà كنظن غادي يكون طويل. نتمنى تخليو لي comment كيفاش جاكم هادشي، واش عجباتكم هاد l'expérience، واش عشتوا معنا حتى نتوما هاد l'expérience، واش حسيتوا بداكشي اللي حسينا به حتى حنا. وخليو داكشي اللي كاملين عارفين، subscribe، like، داكشي كامل. And yeah, see you. صافي قطع.